اش واقع في الوداد احدراف داخل رقعه الميدان؟ خويا، كيف قلت لك دائما، الوداد المشكل ديالها هو الذهن ديالها، لانه خرجوا من واحد الدوامة ديال كره القدم ودخلوا واحد الدوامة ديال فقدوا الثقه مع بعضياتهم، فقدوا الثقة من الرئيس ديالهم بالخرجات اللي قال. هذا هو اللي تيبان لي انا منطقي. مشيتي الخرجات ديال ياك هضرنا عليها، ديال ال vestiaire. هذه ال vestiaire دابا نرجعوا ليها. ديال ال vestiaire. احنا امام هزيمة اخرى. oui، ديال ال vestiaire. انا كنظن الهزيمة ديال الامس عند ارتباط حتى ديك الخرجه ديال المشكل ديالو مع بطبيعة الحال. اش غيكون وقع؟ ويكون ما تبقاش الثقه. انا لاعب وقال على صاحبي بحال هكا، انا غنقول غدا ولا بعد غدا غيقول عليا وغادي نتخربق. بالنسبة تخربق بمعنى النتائج. بغاو الخدمة في الرئيس مثلا؟ لا، ماشي. انهم وندوب كلام ديال الوضوح. ما كاينش شي واحد ما كاينش شي واحد غادي يبغي الخدمة في الرئيس غير هي. هذا هو كلامك اللي كتقول بان ذهنيا غير هي ما نفقدش الثقه، غاديش نبقى الثقه. دابا الرئيس خرج الثقة اصلا قبل ما يدوي. لا، ما كانش. قبل ما يدوي. لا، ما كانش. لا، ما كانش. الفرقة كتجيب نتائج عكسيه. ما كانش.